مشاهدينا الكرام، اهلا بكم وحلقه جديده من برنامجكم ملعب الاولى، واللي هنعيش فيها النهارده من داخل المركز الاولمبي في المعادي وتدريبات منتخباتنا الوطنيه للفتيات في سن 17 سنه و20 سنه في رياضه الجودو. بنتمنى لهم كل التوفيق واستعداداتهم بقى للبطولات القادمه. تابعونا في حلقه جديده من برنامجكم ملعب الاولى. والحديث عن منتخبنا الوطني للفتيات تحت 20 سنة في رياضة الجودو هيكون مشرفنا دلوقتي بطل العالم الكابتن مصطفى كامل، وهو كمان المعلق الرياضي لهذه الرياضة، الإعلامي الجميل كابتن مصطفى كامل. أهلا بك. بيك يا كابتن، ربنا يخليك. اهلا وسهلا. كابتن، يعني كلمني في البداية على إنك يعني ازاي بتتعامل مع الفتيات، وخاصة التعليمات الفنية اللي بتاخدها من الجهاز الفني وتوصلها للفتيات بقى في 20 سنة وهم يعني المرحلة اللي قبل الفيرست تيم على طول. التعاملات ازاي، الناحية التدريبية بتتم ازاي؟ والله عندنا الابطال بتوعنا الفتيات هم دول ال 20 سنه، هم اولا يعني هم دول المستقبل بتوعنا، والفيرست تيم يعني المستقبل ان شاء الله. هم دعم للفيرست تيم. فيرست تيم بالظبط، ومعظمهم على فكره برضك بيلعب فيرست تيم، يعني هم بيلعبوا 20 بيلعبوا فيرست تيم. عندنا ابطال بيلعبوا المرحلتين، ودي النظره اللي احنا بنزورها مع الاتحاد المصري للجودو طبعا، اللي احنا باصين جدا لموضوع الانسات والمستقبل بالنسبه يعني الفريق الانسات دوت بيبقى بناء لان الموضوع كان زمان مش كده شويه. كان زمان ان البنت تلعب جودو دي وتاخد ميداليه، كان في ابطال زمان معروفين جدا وخدوا ابطال زي كابتن هبه رشيد وكابتن سماح رمضان وكباتن كتير قوي. لكن في فتره كبيره، فتره حصلت جاب كده، ده اللي احنا بنبني فيها دلوقتي احنا والجهاز الفني. تمام. من ال 17 سنه وال 20 سنه، واللي احنا بندعم بيها الفريق القومي الاول. بالنسبه للتعليمات الفنيه وسؤال حضرتك، بالعكس احنا كل الفتيات والانسات طبعا منتقين من الانديه عريقه، مدربينهم مدربين على مستوى عالي طبعا، مدربين انديتهم. هو ده في المقام الاول قبل ما يجونا هنا، وكان مدربين منتخب. بعد ما قدموا المرحله اللي هم طلعوا من بطولات الجمهوريه وخدوا نقناهم كفريق قومي، بنديهم تعليمات طبعا اللي هي الاساسيه والدوليه بعد كده، ونقدر نتعامل معاهم فنيات. كل واحده عندها التكنيك بتاعها، بنوصله ازاي ان احنا ننميه اكتر. طبعا هي متعلمه التكنيك ده في ناديها ومع مدربها ومع كل اللي علموها قبل كده. احنا طبعا بنطور هذا الموضوع لقدام، وبنقدر نبص للمرحله الدولي، بنبص لمين المنافسه بتاعتها بره، تقدر ازاي تنافسها ونقدر نحصل على ميداليه. العملية التدريبية بتختلف يا كابتن من النادي للمنتخب طبعا. اكيد، بس هو النادي انا اعتقد ليه اساسيات كبيره جدا. وليه طبعا الفضل الاول في موضوع لو في ميداليات او بطولات، طبعا مدربين الانديه ومدربين النادي. المنتخب مرحله مهمه طبعا، بنوصلها اللعيب انها توصل تبقى لعيبه دوليه اكتر منها لعيبه بطل محليه. لان عندنا احنا في فرق ايجاب كبير كان في الفتره اللي فاتت ما بين التوانسه، الجزائريين، المغاربه. الدول الافريقيه بقت عندهم تطور رهيب في الانسات وفي الفتيات. بيسافروا كتير قوي معسكرات بره، بيسافروا يتمرنوا في اوروبا زي التوانسه والجزائريين، بيروحوا على باريس على طول، على المانيا. عملية الاحتكاك احنا بتنقصنا كتير. احنا دلوقتي بدانا الصحيح، انا بدون مجامله فعلا، وده ملاحظ على جميع الانديه والمدربين والناس كلها اللي قالت ان في بنات ظهرت، والاتحاد بقى مهتم جدا بان في يكون بنات موجودين على المستوى العالمي. وفعلا ظهرنا في اخر بطولتين اهو، الاتحاد مصفر بعثه كبيره جدا معظمها من البنات في مرحله 17 ومرحله 20، وصفر في فرقتين مع بعض في بطوله، تونس في افريقيا وتونس في الناشئين بردك بعدها. ودلوقتي عندنا طالعين بعثه كبيره من البنات برضو ان شاء الله في بروندي بعد 3 4 ايام ان شاء الله. طالع معاهم انا ماسك فرقه البنات هو الكابتن محمد سعد، والابطال بتوعنا طالعين بعد النتائج اللي عملوها على فكره بردك في بدايه مرحلتهم مع الاتحاد ومعانا. يعني الحمد لله ظهرت نتائج كويسه جدا. حققنا ميداليتين فضه في افريقيا وميداليه برونز، و3 4 كان بيلعبوا فاينالات. يعني انا كنت عايز اقول لحضرتك بس ان كان من زمان قوي ان مفيش بنات بتلعب فاينل في افريقيا. يعني من المنتخب الوطني المصري من فتره قريبه، يعني فتره 5 6 سنوات، لكن كان في ابطال طبعا زمان بيلعبوا
كبار، لكن بقالنا حتى الاتحاد الافريقي بيقول يا جماعه سعيد بالاتحاد المصري والمنتخب المصري ان هم البنات ابتدت تظهر على المستوى الدولي تاني، لان عندنا ابطال المرحله 17 وال20 في فرصه ان احنا نجاري الابطال التوانسه والجزائريين مع مستواهم، مع الفرق اللي هم في اعدادهم. هنا المدربين على مستوى عالي اللي موجودين يقدروا يعادلوا الفرق ده، لكن في الفريق الكبير شويه نقدر نقول ان هم يعني سبقونا شويه، لكن احنا بنحاول طبعا نوصل للقصه دي، مع العلم برضك ان في منافسه قويه جدا، وان شاء الله احنا هنقرب منهم باذن الله مع الاعداد ومع البرنامج اللي احنا حاطينه مع الاتحاد ومع الجهاز الفني ان شاء الله. يا رب كابتن مصطفى كل التوفيق ليكم، انا اتشرفت بحضرتك، بتمنى لك التوفيق وان شاء الله نبارك لكم باذن الله وانتوا راجعين من المطار كده ومحققين لنا يعني ميداليات متميزه ان شاء الله. دعواتكم كلكم، بشكرك جدا، شاكر جدا، شكرا شكرا. لقانا دلوقتي وكاميرا برنامجنا ملعب الأولى مع نوران كامل بطلتنا المصرية، وهي كمان حاصلة على المركز الأول أفريقيا وحاصلة على المركز الثالث على أوروبا. أهلا بيك يا كابتن. اهلا بحضرتك. كلمينا عن بدايتك مع اللعبة، ويعني لحد ما وصلتي لمرحلة 20 سنة دلوقتي، بدايتك كانت ازاي وايه اللي دخلك اللعبة دي بالذات؟ هو انا كنت بلعب قبل كده كذا لعبة تانية، بس ما كنتش بحقق فيها. بعدين بدأت الجودو من وانا عندي 9 سنين. بدأت الحمد لله، بدايتي ما كانتش اللي هي كويسة قوي في اني هبان اللي يبقى بطلة او حاجة، بس بعد كده الحمد لله ربنا وفقني. ابتديت اني احقق اول ورا بعض. بعدين لقيتي نفسك في الجودو بقى؟ لقيت نفسي في الجودو. طيب هل كنت بتلعبي برضو لعبات فيها نزال ولا كانت لعبات تانية خالص ملهاش دعوة بلعبات النزال، يعني مش كاراتيه مثلا، مش اي حاجة؟ لا لا خالص. بتلعبي ايه يعني؟ كنت بلعب فولي. كورة بالكورة ملهاش اي علاقة خالص بالجودو. فولي بول او باسكت بول بس. بس. طب طب فادتك اللياقة البدنية والفتنس في اللعبة دي؟ اه طبعا فادتني. كنت بلعب جمباز وانا صغيرة. طبعا الجودو اللعبة بتحتاج مجهود كبير قوي، بيترتب عليه اللياقة، النفس، السرعة، كل حاجة. هي لعبة مجمعة كل حاجة. التفكير السريع كمان. طبعا طبعا لازم الذكاء. الايبون ده بيجي في ثانية، في اقل من الثانية، اللي هي لازم النقطة يبقى في توافق عضلي ذهني كده عصبي. مع بعض. طبعا عشان يقدر اللي هو حد يجمع ده كله مع بعض محتاج طبعا مجهود كبير جدا. تمام. كلميني عن استعداداتك ان شاء الله للبطولة القادمة، بتستعد لها ازاي؟ باذن الله بستعد لبطوله افريقيا، وهي اخر سنه ليا في الشباب. بعد كده هلعب فيرست تيم باذن الله. يعني احنا بجد تعبنا، ان شاء الله ربنا يوفقنا، وان الله لا يضيع اجر من احسن عمل واحنا ونعم بنتعب. بالله ونعم بالله، ان شاء الله ربنا يوفقكم باذن الله ونبارك لكم بقى ان شاء الله. انت بتدرسي في ايه دلوقتي؟ انا اعلام، تانية اعلام. زميلة يعني ان شاء الله. باذن الله. ان شاء الله كل التوفيق ليكي ونبارك لك ان شاء الله في حصولك على الميدالية الذهبية ان شاء الله. يا رب باذن الله. شكرا. يعني روح المحبة والتآخي والتفاؤل كمان والبهجة بين كل عناصر منتخبنا الوطني للفتيات بتكتمل بقى بوجود الكابتن نورة حسن، يعني بطلة أفريقيا وكمان مدربة منتخبنا الوطني للفتيات، هي اللي بتتواصل معاهم بشكل مباشر جدا مع كمان الجهاز الفني. بنرحب بيكي في البداية وبنقول لك منورانا النهارده. اهلا بيك، ربنا يخليك.
كابتن نورة، يعني بنتكلم عن التفاعل والتآلف اللي أنا شايفه بينك وبين بطلاتنا في المنتخب الوطني في كل الأعمار. يعني الحقيقة ده يعني ناتج عن إيه؟ من وجهة نظر حضرتك ونعرفه كده للسادة المشاهدين. والله انا بالنسبه لي البنات انا عسكرت معاهم كتير، سنوات كتيره، يعني مراحل سنيه كتيره. بعملهم طبعا زي، مش هقول زي بناتي، طبعا بعملهم زي اصحابي، واخداهم بناتي واخداهم ولادي واخداهم اصدقاء ليا. ولازم طبعا بيعسكروا فتره طويله معايا في المنتخب، فلازم اكون قريبه منهم جدا، كمشاكل بقى اسريه، كمشاكل لهم هم العوامل النفسية دي مهمة جدا في طبعاً الرياضة. على اللاعب. ولازم اللاعب يكون حابب مدربه جدا، والحمد لله رب العالمين الناس كلها بفضل الله يعني فالناس كلها حباني يعني. وانا بالنسبه لي طبعا كأم لان انا ام، عندي طبعا ولدين، فبالنسبه لهم فعلا انا ام وبتعامل معاهم انا ام مش مدربه ده بس. كمان ظاهر لنا يا جماعه خلف الكاميرا. يعني انا شايف التعاملات ازاي بين اللاعبات وبين المدربه في غير النواحي الفنيه وغير التكتيك الفني وغير الناحيه التدريبيه، كمان في تآلف كده ذهني وتآلف روحاني بينهم وبين بعض. ده لازم طبعا الموضوع ده، ولازم اللاعب يكون حابب مدربه، بيدي بقى بشكل اكتر كمان او يأدي معايا بشكل افضل في كتدريب. ومهما بقى انا عملت، مهما انا قسيت عليك في تدريبي، الناس كلها متقبله لانها بتحبني الحمد لله، فمتقبلين مني اي حاجه. ولازم في وقت فعلا لازم اكون ببقى قاسي عليهم جدا جوه التمرين، لان انا عندي بطوله افريقيا، عندي كذا بطوله جايه ان شاء الله، عندي تاهل لاولمبياد، فلازم اكون في فتره فعلا من الفترات بكون قاسي عليهم جدا، وفي فتره بكون صاحبتهم ومامتهم وهرج معاهم وننزل بسين مع ده بعض. بره التمرين. ده بره لا بره التمرين، لا اكيد طبعا، انما جوه التمرين في وضع تاني وفي شكل تاني طبعا مختلف تماما، مختلف تماما عن اي حاجه بره التمرين. بره التمرين ده ممكن يقعدوا يسهروا معايا في غرفتي، ممكن انا اطلع اسهر معاهم، اي مشاكلهم بقى اذا كانت دراسه او. والحمد لله رب العالمين الفتره دي بالنسبه لي انا كمدربه احسن فتره انا تعدينا فيها بالنسبه للولاد. الحمد لله رب العالمين بقالنا 3 شهور معسكرين، يعني قعدنا معسكر مغلق لمده شهر كامل، ما يروحوش بيوتهم ولا انا اروح بيتي، عشان كانت بطوله افريقيا اللي هي كانت كبار سينيور، كانت في تونس، والحمد لله حصلنا على ميداليتين. بطولة أفريقيا ناشئين برضو حصلنا على ميداليتين، وحصلنا على 4 بنات خوامس. طبعا كانت الفترة اللي فاتت، الفترة السابقة ما كانش فيه الإنجازات دي، طبعا ده بفضل الله طبعا. ثم طبعا ورانا اتحاد بيدعمنا الحمد لله كدعم، وماشي مع البنات الحمد لله بشكل كويس، وبنتمنى نفضل كده على طول واستمرارية. بالنسبة لي أنا كمدربة بتمنى فعلا استمرارية، والاتحاد ورايا، انا هعمل والاتحاد بيساعدني باذن ربنا. يا رب ان شاء الله كل التوفيق ليكم، ان شاء الله نبارك لكم في البطوله القادمه ومحققين ميداليات كتيره، ميداليات ذهبيه ان شاء الله. الله ان شاء الله. شكرا. لقاءنا دلوقتي مع نجمة استثنائية الحقيقة في منتخبنا الوطني للفتيات أو الفيرست تيم بالنسبة لرياضة الجودو، هي كريمان كامل الحاصلة على المركز الأول إفريقيا، وهي الميدالية الذهبية الوحيدة للفتيات على المستوى الإفريقي. أهلا بيكي. اهلا بحضرتك. يعني ما شاء الله تاريخ عظيم، وإن شاء الله من المنتظر كمان الكثير بعد يعني تمام شفائك من الإصابة. احنا عارفين ان انت كان ليكي إصابة لكن حققتي فيها بطولة وقدرتي ان انت تحققي بالرغم من ان كان كتفك مخلوع. عاوزك توصفي بقى الحالة اللي انت عشتيها للسادة المشاهدين دلوقتي عشان نعرف الإصرار بيجي ازاي لما واحد حابب يبقى حاجه. عندنا نماذج مشرفه كتيره جدا بالنسبه لشبابنا المصري، يعني وعندنا نموذج الكابتن محمد صلاح، انني نماذج كتيره قوي في المحافل الدوليه مشرفانا زي كريمان كده. هتقول لنا دلوقتي ايه اللي حصل لها في شكل تفصيلي، قول لنا بقى.
انا كنت بلعب اول ماتش مع بطلة تونس، هي ميزانها اعلى مني بكتير واطول مني، يعني في فرق في الميزان ما بيننا حوالي 40 كيلو، هي زاد مني ب 40 كيلو او اكتر كمان. الميزان مفتوح بقى. اه ميزان مفتوح، انا بلعب مفتوح بس. فبدأنا اول ماتش، طبعا حضرتك عارف التوانسه تشجيعهم يعني جامد ازاي، وطبعا الحكام كلهم معاهم وكده، البطوله على في ارضهم. فانا بلعب معاها اول ماتش وانا كسبانه ملبسها انذارات، فبعد كده هي فجاه بتعمل حركه كده في الارض ان هي هتثبتني، وانا مش عايزه اخسر، يعني احنا في اول ماتش وانا بلعب باسم البلد دي وانا مستعده ان انا اعمل اي حاجه، المهم ان انا ما اخسرش. فكتفي اتخلع، فانا حسيت ان انا كتفي خلاص مش في مكانه، ما بيتحركش صح، او الدايركشن بتاع كتفي مش صح يعني. اتجاهاته مش سليمه. لا خالص، فانا ابتديت اضم دراعي كده بالراحه اللي هو اشوفه، فانا فهمت ان انا عندي مشكله، بس انا ابتديت، كنا في اول دقيقتين في الماتش. فقلت لا يعني مش هنسحب ولا هستسلم وهكمل ان شاء الله. كملت، وبعد كده الماتش طول ما مننا. كانش في اي بين، اي الم؟ وجع مهين يعني وجع طبعا طبعا طبعا، وجع كتف مخلوع. بس وكملت، وبعد كده نزلت تاني، هي اخدت بالها ان انا كتفي مش بلعب بيه زي كنت بقول يعني يمكن من السخونيه بتاعت المباراه. ماشي يعني بعد البطوله طبعا بيوجع اكتر، بس طبعا اثناء اللعب انت بقى في جهد طبعا شغاله وبمسك وبتاع، وهي بتقطع، فحست ان انا كتفي اتصاب فلعبت عليه تاني، فحصل خلع تام في المفصل كله. الحمد لله كملت الماتش بعدها، قعدت العب بعدها حوالي 7 دقايق عشان دخلنا جولد سكور، والجولدن سكور عندنا مفتوح. فقعدت العب بعدها وقت طويل جدا وانا كتفي كده. خرجت بقى من الماتش اللي هو الحمد لله كسبانه، محدش كان مصدق طبعا، انا صغيره جدا بالنسبه لها سن، وصغيره ميزان، وصغيره خبره. هي جايبه تالت جراند بري، دي بطوله عالميه عندنا كبيره، هي بطله فيها. في اصابه كمان. وفي اصابه وكسبتها. بعد كده طلعت ما لحقناش بصراحه، يعني ان الدنيا نريكفر كويس، او حتى ان انا اربط دراعي. دخلت الماتش اللي بعده خسرت للاسف، ومع اني حاولت. مش قادره بقى خلاص. خلاص كتفي مخلوع، وما رضيتش استسلم ولا اخرج، ولعبت لحد اخر الماتش. لعبت الماتش اللي بعده النهائي، واستنيت النهائي ووقفت ولعبت على تالت، وخسرانه ظلم يعني، يعني وانا كتفي مخلوع. بس الحمد لله يعني، ان شاء الله السنه الجايه نعوضها، انا عامله برونز السنه اللي فاتت واقدر اعمل حاجه. يا رب ان شاء الله. شايفين يا جماعه الاصرار، يعني نموذج الحقيقه كلنا نفخر بيه. اصرار على المكسب، اصرار كمان على ان هي تقدم حاجه لبلدها العظيمه مصر، اللي احنا كلنا بنامل ان احنا نسعى لتقديم كل غالي ونفيس لبلدنا مصر. يمكن عندنا اهو نماذج، كل اللي بيتفرجوا علينا من الشباب يشوفوا يحتذوا حذو كريمان قد ايه قدرت ان هي تحقق ذاتها من خلال لعبتها اللي بتحبها، ومن خلال كمان الإصابة، يعني تخطت الإصابة وقهرت الإصابة وقدرت إن هي تفوز في المباراة دي. يعني ما شاء الله، أنا شخصيا فخور باللي أنت بتقوليه. بتمنى لك دايما كل التوفيق. بس قولي لي بقى قبل ما أختم معاكي، ناوية على إيه إن شاء الله؟ مستقبلك شايفاه إزاي؟ رسمة استراتيجيتك لمستقبلك إزاي؟ انا ان شاء الله نفسي العب الاولمبيات الجايه، اتاهل ل 2020، انا مش بعيده عنها، والجهاز الفني ان شاء الله هيساعدنا، والاتحاد عنده امل ان عندنا بنات تتاهل، لان احنا مش بعاد، والبنات بتوعنا يقدروا يعملوا حاجه فعلا، ونقدر نجيب ميداليه اولمبيه، مش نشارك بس ويبقى مشاركه يعني تشريفيه. هتاهل ان شاء الله، ان شاء الله من السنه الجايه، وهنقدر نمشي على التراك ده، لان احنا نقدر نبقى ننافس الناس دي. عندنا مديرين فنيين، وعندنا كباتن مش اقل من اي كابتن في العالم، ولا اقل من اي تدريب في اي حته بره مصر. وان شاء الله الاتحاد بتاعنا قادر ان هو يساعدنا ان احنا نوصل اللي احنا عايزينه. يا رب يا كريمان. وخاصة كمان ان انت لما لعبتي معايا وعرفتي ان انت تقلبين، انت اكيد هتحققي لنا حاجة ان كويسة. شاء الله ان شاء مش الله اي حد يعمل معايا كده. ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله. شكرا ليك يا كريمان. ميرسي. مشاهدينا الكرام، بكده تكون خلصت حلقتنا النهارده بانتهاء لقاءاتنا من داخل المركز الاولمبي في المعادي، واستعدادات منتخبنا الوطني للفتيات تحت 20 سنه في رياضه الجودو للبطوله الافريقيه القادمه. بنتمنى لهم كل التوفيق، ونتمنى كمان حلقتنا تكون نالت اعجابكم. دايما على وعد بلقاءات جديده ومتجدده من خلال برنامجكم ملعب الاولى.